علاقة حب دامت لاكثر من 3 سنوات. زين. لكن جبروها اهلها، هي مو ذنبها انه تتزوج احد. جبروها؟ اي اكيد. اكو ناس ما تقتنع بموضوع انه والله فلان انجبر. ابو ود، يعني انت بين خيارين، العفو. اما تجازف وبعدها تنرفض او تنقبل وبعدها ما تعرف شلون تعيش من تجازف، او الثاني لحد ما يجبروها اهلها تتزوج، فهي ما بيها ذنب، قلت لك اهلها جبروها. ف3 سنوات يعني علاقة طويله. طبعا مو قليله. ومن الصبح لليل، قلت لك انا جاي اكتب على بدايات، يعني عايشها، ما جاي اكتب. انا قبل ما كنت اكتب. فهي جبروها تتزوج احد اقاربها، فخذوك وصار وجهي شلون وجه البر. الذهب يمكن خذوه من عنده شي واصفر. الله. خذوك وصار وجهي شلون وجه البر، الذهب يمكن خذوه من عنده شي واصفر. الله. جيت الزفتك اسرع من العريس، بس من وصلت قمت امشي واتعثر. الورد المقطع لك زورق السيارات. الله. هنا غمضت عيني خجل المنظر، ترست اذني قطن ما رايد اسمع صوت، كل هالهولة تنبت بالصدر خنجر. الله الله. المفروض الهلاهل من نصيب تصير، بس العوز هو الخان نتأخر. الله. وشفتك طلعوك وبعد ما ادري ايش صار. ما ظل وعى براسي خاطر اتذكر، بس من فتحت قالوا له صوبك جيت، وقالوا ردت تلزم كفه بس وخر. الله الله. وقالوا من شفتني عيونك مدمعات سودا بوجهي شي بكيتك تعذر. الله. وقالوا من شفتني عيونك مدمعات سودا بوجهي شي بكيتك تعذر. حسباله مثل ما كنت من الضوج ومن نعتذر منك ترد ما تقدر، بس هالروحه ما منها بعد وتعود، مو روح الزعل وبابك تنط. الله. كل شي اسود صفة حتى القمر ينعم، خلاف عيونك ولا شي حلو تصور. من اشوف المطر ينزل على الرؤس اختار. الله. بيها اتذكرت شكليتي الطشة. الله.